إذا بغيت تغير زاويتك في التفكير راك في المكان الصح. كتاب اليوم بعنوان قوة الثقة بالنفس للمؤلف براين تريسي. في الفيديو اللي فات هضرنا على فكرة علاش مرات نحسوا بالثقة في نفسنا ومرات لا، وطبعا اللي ما شافش الفيديو يروح يشوف الفيديو باش يفهم الفكرة، وهذا الكتاب يقرب من نفس الفكرة. والفكرة اللي عجبتني فيه هي باللي الثقة بالنفس مشي حاجة تولد بيها ومشي حاجة تبقى ثابتة طول حياتك، بصح تقدر تبنيها خطوة بخطوة، وكل تجربة جديدة تزيدها وتقويها. إذا كنت حاب تزيد ثقتك بنفسك بطريقة عملية ننصحك تقرأ هذا الكتاب. قولوا لي في التعليقات شكون فيكم قرأ هذا الكتاب، وإذا عندكم كتاب آخر تنصحونا به اكتبوه في التعليقات.